السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلتقي اليوم في فيديو جديد ودرس جديد على قناة لو فرونسي فاسيل. دونك ما نطولش عليكم، نشوف الدرس تاعنا تاع اليوم. قررت نديرلكم دروس تاع التصريف لا كونجيغازون، وباش نبداو الدروس تاع لا كونجيغازون لازم نعرفوا واش هي ان فيرب. باسكو راح نصرفوه هو فعل، اللي راح يتصرف هو فعل، سي ان فيرب. دونك نعرفوا تو دابور واش معناتها لو فيرب. دونك لو فيرب باللغه العربيه هو الفعل، هو الفعل. دونك نشوفوا هنا تعريف لو فيرب. قال لك لو فيرب est un mot qui exprime une action ou un état, le fait d'être. واش معناتها هنايا قال لك الفعل هو كلمه اللي تبين لي فعل بلا ندير حاجه، ولا انسان ما راه يدير حاجه، ولا او ان نيتا، ولا حاله تاع انسان. باغ اكزومبل لو في داتر. هنا عندنا دي زيكزامبل. قالك جو ريفيز مي لوسون، جو ريفيز مي لوسون. دونك هنا سي لو فيرب ريفيزي. دونك هنا سي اون اكسيون. لو فيرب تاعنا هنايا il exprime une action معناتها فعل، راني ندير في فعل، راني ندير حاجه. واش هذه الحاجه اللي راني ندير فيها انا ولا واحد اخر؟ هي لا ريفيزيون. جو ريفيز، راني نراجع دروسي، انا اراجع دروسي، دونك واش راني ندير؟ راني نراجع. كيما هكا جو دون جيكسبليك اون لوسون. باغ اكزومبل انا دوكا واش راني ندير؟ انا راني جيكسبليك، راني نشرح درس، دونك هذا هو exprimer une action. ولا un état ولا le fait d'être، يعني il semble heureux. هنا راه يبين لي كيفاه راهو هذا الانسان. هذا راه يبان فرحان. il semble heureux، راه يبان فرحان. il semble triste، راه يبان حزين. il semble furieux، راه يبان مقلق، الى اخره. دونك هذا هو لو verbe. نشوفوا الافعال تاع اللغه الفرنسيه. عندنا dans la grammaire française on classe les verbes en 3 groupes pour faciliter l'apprentissage de leur conjugaison. عندنا les verbes du premier groupe, les verbes du deuxième groupe, les verbes du troisième groupe. في اللغه الفرنسيه عندنا بزاف لي فيرب، ولي فيرب في اللغه الفرنسيه ندوهم في الحاله تاع الانفينيتيف. يعني مصدر الفعل. نشدو يعني واش معناتها ثاني مصدر الفعل، يعني لو فيرب هذاك مازال ما صرفتوش، مازال ما درتلوش لا كونجوغازون تاعو. باش نعرف، باسكو كاين بزاف، باش نعرف لا كونجوغازون تاعو كيفاش وتجيني سهله، كلاساو لي فيرب هذو اون 3 جروب. كاين المجموعه تاع لي فيرب تاع البروميير جروب، ومجموعه تاع لي فيرب تاع دوزيام جروب، والمجموعه الاخيره تاع لي فيرب تاع تروازيام جروب. على اي اساس كلاساوهم على لا تيرمينيزون تاعهم. لا تيرمينيزون تاعهم على لانفينيتيف. جو بريسيز بيان على لانفينيتيف، يعني كي يكون الفعل تاعي ماهوش مكونجوغي، ماهوش مصرف، فهمتوا؟ يكون مصدر الفعل، ندي مصدر الفعل. دونك نشوفوا كيفاش كلاساوهم على اي اساس. عندنا لي فيرب دو بروميير جروب، ce sont les verbes qui se terminent à l'infinitif par er, comme parler يخلص ب er, manger يخلص ب er, discuter يخلص ب er, danser يخلص ب er, monter يخلص ب er, jouer يخلص ب er, sauf le verbe aller. دونك في اللغه الفرنسيه اي فعل تصادفوه يخلص ب er الانفينيتيف كيما هادو، في الانفينيتيف راهم كاع في الانفينيتيف، هادو كاع هم مصدر الفعل. واش معناتها مازال ما كونجوغيتهمش، مازال ما درتلهمش لا كونجوغيزون تاعهم، ما صرفتهمش. باش نصرفهم لازم نعرف واش من المجموعه ينتموا الافعال هادو. انا نشوف النهايه تاع كل مصدر فعل تاع شاك فيرب، نشوف لا تيرمينيزون تاعو باه خلاص ب er. دونك سي ان فيرب دو بروميير جروب. دونك كي نروح نصرفو كاين واحد النهايات نزيدهم، كي نروح نصرفو مع الضمائر. جو تو il، الضمائر الشخصيه اللي درناهم لا ديرنيير فوا، كنروح نصرفهم مع الضمائر. في النهايه تاع شاك
تاع لو فيرب هذا مع شاك برونون بيرسونيل عنده نهايه معينه. هذا الدرس نشوفوه في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دونك لي فيرب تاع او ار دونك كلاساوهم على حساب لا تيرمينيزون ان لانفينيتيف. لي فيرب اللي يخلصوا ب او ار كاع لي فيرب اللي يخلصوا ب او ار سي دي فيرب دو بروميير جروب صوف باستثناء لو فيرب aller. aller يخلص ب او ار مي سي ان فيرب دو تروازيام جروب. وعلاه باسكو يتبدل، ما يديش النهايه اللي كنت نهضر عليها في لا كونجوغيزون تاعو مع الضمائر، ما عندوش ما يديش هذيك النهايات اللي راح نشوفوها في الدروس القادمه ان شاء الله. يتبدل كاريمون يتبدل. دونك اي فعل تكونوا تقراو ولا يعطوكم تمارين ولا اي فعل شوفوا النهايه تاعو على الانفينيتيف يخلص ب او ار دونك سي ان فيرب دو بروميير جروب صوف aller. aller لا هكا. دونك نروحو les verbes du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe, ce sont les verbes qui se terminent à l'infinitif, دايما l'infinitif, دايما نخدمو بالinfinitif, qui se terminent à l'infinitif par ir, comme finir, réussir, choisir, bondir إلى آخره. دونك الأفعال اللي تخلص ب ir هي أفعال كلاسوها في المجموعة الثانية تاع les verbes du deuxième groupe. صح attention، ما كاين ملاحظة ما درتها لكمش بصح نقولها لكم شفهيا. ماشي كاع لي فيرب اللي يخلصوا ب اي ار سي دي فيرب سون دي فيرب تاع لو دوزيام جروب. نو، كاين دي فيرب يخلصوا ب اي ار من كلاسيوهم في التروازيام جروب. دونك كيفاش تعرفوا هذا لو فيرب تاع دوزيام جروب وكيفاش تعرفوا الفيرب هذا تاع تروازيام جروب؟ كاين اون استوس. هذا الدرس هذا نديروه ان شاء الله كي نلحقوا لي فيرب تاع دوزيام جروب. كي غنكملوا لي فيرب دو بروميير جروب نديروا لا كونجوغيزون تاعها تتعلموا تشوفوها نديروا لي فيرب دو دوزيام جروب. دونك لي فيرب دو دوزيام جروب سو سون لي فيرب كي سو تيرمينو لانفينيتيف بار ir كوم finir, réussir, choisir, bondir. وعندنا المجموعه الثالثه هي الافعال اللي بقاو. لي فيرب دو تروازيام جروب هما سو سون لي فيرب irréguliers. ce sont des verbes irréguliers يعني هما افعال شاذه. افعال شاذه واش معناتها يتبدلوا، ما عندهمش نهايه وحده. كنت كديروا لا كونجوغيزون تاعهم ما عندهمش ما كاش قاعده سبيسيال ليهم لي كيما باغ اكزومبل كيما لي فيرب تاع البروميير جروب. دونك كي نقراو تشوفوا نهار نديروهم تشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. دونك اي فيرب يخلص ب او ار سي ان فيرب دو بروميير جروب صوف aller. aller لا ماهوش فيرب دو بروميير جروب. و لي فيرب اللي يخلصوا ب اي ار سي دي فيرب سو سون دي فيرب تاع دوزيام جروب بصح ماشي كاع نتفاهموا ماشي كاع. وعندنا اللي بقاو هما سي دي فيرب سو سون دي فيرب تاع تروازيام جروب. دونك لي فيرب دو تروازيام جروب المجموعه الثالثه هذه واش فيها؟ فيها لو فيرب aller، فيها دي فيرب اللي يخلصوا ب اي ار المصدر تاعهم يخلص ب اي ار. وعندنا الافعال اللي بقاو الاخرين كاين يخلص ب ار او، كاين يخلص ب او اي ار، كاين كل واحد كيفاش يخلص. دونك هذوك نسموهم لي فيرب دو تروازيام جروب. درت لكم الدرس هذا باش نهار نلحقوا الدرس تاع التصريف يجيكم ساهل، يجيكم ساهل. تبقى غير كيفاش تصرفوا هذاك ساعه تحفظ وخلاص، هذيك حاجه سهله. دونك نتمنى انه الدرس عجبكم ويكون خفيف والشرح يكون ثاني يكون سهل ماهوش معقد. نقول لكم صحه رمضان لكم ان شاء الله تصوموه بالصحه والهنا والعقوبه العام الجاي ان شاء الله. نقول لكم تهلاو في روحتكم وراجعوا الدروس تاعكم ونلتقي في الفيديو القادم ان شاء الله. الى اللقاء.